السلام عليكم. اليوم نديبلوي واحد لابليكاسيون ديال جانجو في سيرفر اباتشي 2. المهم اول حاجه نجيو نحلو الترمينال. خصنا نانستاليو شي حاجه تنحتاجوهم، بحال هنا نحتاجو الحاجه ديال ابيتي. ندخلو مود سبريوزر سيدو انستاليو ابديت. من بعد انستاليو بيتون 3 اباتشي 2 ودي بليوتيك ديال اباتشي نحتاجوهم. انا ديجا انستاليت هادشي. من بعد غادي ندخلو للريبرطوار اللي غنحطو فيه البروجي ديالنا. انا نحطو في الهوم. انا حطيت البروجي ديالي هو هنا. انا ندير ماي بروجي، وهنا كاين هذا هو البروجي اللي عندي. غنجي هنا وغادي نكري انفيرومون فيرتوال ديالها. اول حاجه خصني انستالي الفيرتوال انف. غندير بايب 3 انستال فيرتوال انف. انا ديجا انستاليتها. من بعد ندخل للتيست بروجي. ماي بروجي ندخل هنا. صافي ندير فيرتوال انف، نسميها ماي انف. هنا هي تكريات الفيرتوال انف، ولكن انا حيت كاين واحد القفل غنعطيوها اش مود 777 ماي انف. صافي. دابا عطينا الدغوا ديال الريد ورايت. دابا ناكتيفيوه. نديرو سورس بين ماي انف بين اكتيفيت. هنا عندنا تاكتيفيت. دابا نانستاليو جانجو. نديرو بيب 3 انستال جانجو في الفيرتوال انف. صافي عندنا هنا جانجو تانستالا. دابا نشوفو واش لابليكاسيون ديالنا خدامه مزيان. ندخلو لابليكاسيون، نديرو بيتون 3 ماناج باي ران سيرفر. شحال سيرفر؟ لابليكاسيون خدامه. هذا ابليكاسيون عاديه اللور ديال جانجو. دابا نشوفو نديرو الكونفيغوراسيون في سيرفر اباتشي. نديرو جي ايديت etc اباتشي ده سويتش. هنا حطيت هاد السكريبت هذا تنحطو لكم تحت الفيديو. هنا غيكون عندنا كما درت هنا ماي بروجي، وهذا هو البروجي ديالي تيست. هنا غيكون فيه واحد دوسي ستاتيك. هنا بدلت هنا تبدل السميه ديالك بالهوم، وهنا انا كدير سميه ديال البروجي، وهذا غير دوسي ديالو جمع فيه الفيرتوال انف ديالي والبروجي. نفس الحاجه بالنسبه لهادو. هادي تيست بروجي دوسي الاخر. هنا كاين عندنا تيست بروجي هادي الباز دوني ماناج باي. هنا وسط منا عندنا الفيشي ديال WSGE هو اللي كتمشي ليه في هاد الريبرطوار.
هنا عاد اسمي ديال بروجي، هذا الياس. هنا الشيمان ديال الفيرتوال انف ديالك شنو سميتها هنا، وهنا ديال البروجي ديالك، وهنا شيمان كامل ديال WSG. فاش كتكمل كدير هاد الكونفيغوراسيون هنا كنديرها بين هاد هنا هاد الفاليز ديال فيرتوال هوست تحت من هاد الكتبه، كتجي كنحطوها هنا الوسط. هاد السكريبت تنحطها لكم تحت الفيديو. من بعد كنديرو سيف، نخرجو. دابا غنمشيو غنديرو جي ايديت، غندخل تيست بروجي settings بوان باي. هنا كنزيدو لادريس اي بي ديالنا. هنا خصك تجيب لادريس اي بي ديالك في config. هذا هو لادريس اي بي ديالي، نحطو هنا وسط سنجل كوتس. هنا غنزيدو لتحت، نهبطو لتحت، وهنا نزيدو واحد اللين static route os.patch.join base there static. صافي ونأونجستخيو. دابا خصنا نديماريو السيرفيس، غنديرو سيرفيس apache de start. صافي هنا السيرفيس توديمارا. دابا نشوف نجيو هنا نفتحو. هاي لابليكاسيون عندنا ديبلويات في هاد لادريس ديالنا. دابا نخرجو على برا ونشوفو واش لابليكاسيون عندها لاكسي على برا. نجي هنا نجي نكوبي لادريس، نكوني هنا كما كتشوفو حتى هنا كندخلو لادريس اي بي ديال الماشين فيرتوال وكتطلع لنا لابليكاسيون على برا. دابا هنا يقدروا يطرا لكم شي مشاكل. اول حاجه هي لي ضغو ديال البروجي. درنا هنا هنا كتشوف كاملين عندهم هنا عندهم ريد ورايت و كاع لي ضغو داكسي. هنا باش ميطراش لك هاد المشكل يجي هنا بحال هنا ندخل ماي بروجي ونجي هنا وندير اش مود 777 ريكيرزيف بوان. هذا تعطي لي ضغو داكسي لي ريبرتوار كاملين اللي عندك تحت من البروجي. هنا حاجات اخرين تقدر ما تخدمش لك لابليكاسيون على برا. هنا خاصك ديزاكتي تزيد واحد الكوموند في باش تخلي البارفو يخدم لك لابليكاسيون. وهذه كتشوف لك الكونفيغوراسيون واش مزيانه ولا لا اللي درتها في داك الفيشي ديال اباتشي كونفيغوراسيون. كما كتشوف هنا كتقول لك سانتاكس اوكي. المهم هاد السكريبت نلوحو لكم تحت الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله.